المتابعين بيصيروا يربطوا، بيصيروا انه مثلا هيدي البنت ال YouTuber حلوة مثلا مع هيدا الشاب ال YouTuber وهيك. انت خاصة، وهيدا وصلني اسئلة كثير فيها، مع اسامة مروه. ناس كثير مقتنعين انه في علاقة حب بيناتكم او كان في علاقة حب بيناتكم. No، هن الفانسات قال لك كيف المتابعين. مش بيطلع مع حدا، بيشوفوا انه نحن بنحكي وبنمزح. شيرين، هيدا الجواب. بربطونا مع بعض. لا، هيدا الجواب كلهم بيجاوبوني. لا لا، فعلا فعلا هي حقيقة. يعني أنا إذا بطلع مع بكرة حدا ما له YouTuber حتى، ممكن يكون رفيقي من برا، oh my God شفتوا كيف صار، شفتوا شو عمل، فشي طبيعي انه الكل يقول انه انا مع هذا ولا انا مع هذا. طب بس ليه اسامة مروه تحديدا؟ ليه معظم الناس بعثوا لي هيدا الشيء؟ ليه هو برايك؟ بصراحة ما عندي اي فكرة. ما عندي اي فكرة. يمكن من نحن قراب، حتى هو كمان قراب على عائلتنا، قريب على يمكن بحسوكم عائلتنا. تلبقوا. شو مواصفات فارس الاحلام؟ ايوه okay، انا ما بيهمني.